اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي وياكم بالمقادير مال الزلابية. قلاص ونص طحين، قلاص ونص نشا، رشة ملح، خاشوقة مال خميرة، خاشوقة شكر، قلاص ونص مي. ونبتدي على بركة الله الوصفة. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة. قلاص ونص مي أخليه بالطاسة أو بالحلة، فأجي بعد الخمرة أخلي قلاص ونص مي، خاشوقة خميرة، رشة خاشوقة سكر، وأخبط تذوب الحبيبات تماما. راح أضيف ربع كوب من الطحين، وأخذ شوية من القلاص اللي موجود به، باع قليل من عنده، مو هواي، ما أخذت من عنده، وأتركه يتمازج الخليط ويا الخميرة. هاي تمام. وهسه أخلص من عنده، راح أغلفه. بعد ما طلعناها شوف شلون باوع، بس أنا خليتها 3 ساعات 4. شوف شلون بانت هاي الفقاعات، هي هاي اللي أريدها. هسه أضيف الطحين بالتدريج. هاي الطريقة الثانية ويا نكملها. كملت الطحين وبعدها النشا تماما. وراح أمزج الخليط ورشة الملح، طبعا هاي ما ننساها. هذا الكلوكز أنا مسويته، أخليه ويا الشيرة حتى يعطيها لمعان اللي نشوفها بالمحلات ونقول ليش ما تخرب، لو تبقى أسبوع نهائيا ما تخرب الزلابية أو حتى للطاطلي. أنا منزلتها بس ما مسويتها، ما نزلتها بالوصفة مالتي، لا تردون كتبوا لي تعليقات أنزلها لكم، بس حبيت تطلعون عليها. هسه أكمل خلط المزيج. بهاي الطريقة بقى حبايب قلبي، أنا هاي هي، هاي كلش كاملة، وصفة مضبوطة 100%، لا تخرب ولا. هسه نجي هنا أدي زيت حامي وأبدأ أشكلها على السريع، بس أفرها على السريع مالتها. تردون تضيفون الإضافة، أنا ضفت لها مي ورد وياها. بعدها أخلص أخليها بالشيرة، الشيرة خليت 4، وبدينا نسوي هاي الأشكال حبايب قلبي. والشيرة تعرفون 4 قلاصات شكر، قلاصين مي، وعد ما تذوب فد مرة الحبيبات أخلي عليها الكلوكس مالتها. هاي الطريقة، هاي راح عد ما تكتمل أخليها وين؟ بالشيرة مالتها. هاي شوفوا شلون أطلعها من الدهن وأخليها هنا بالشيرة، واللي قلت لكم الكلوكس ذاب بيها، اكو باقي بيه قليل. هاي يحافظ على الزلابية، ينطيها لمعة ويحافظ عليها لو تبقى أسبوع ما تخرب مثل ما قلت لكم. شوفوا أنا باقي اكو بيه من الخاشوقة إذا شفتوه من يمها. عد ما كمل الطريقة عند الانتهاء راح نقدمها وتشوفونها حبايب قلبي. وهذا الشكل الأخير حبايب قلبي، والمنظر هو يحكي وما أروحها. وشوفوها لو شوفوها شلون القرمشة، كلش قرمشة وطيبة ما تنتهي. هاي عندي أنا أبقيها بالثلاجة أسبوع ما عليها شي حبايب قلبي. الطعم رهيب، لا تنسونا من الدعاء لوالدي.